السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائن الكرام، j'espère que vous allez bien وصحة جيدة يا رب العالمين. ال porte-monnaie، ال portefeuille اللي راكم تستناو فيه كاع، سقسيتوني عليه plusieurs fois، طلقناه واحد الخطرة هكذا ومن بعد خلصنا طول. الديور هذا راهو في ال good ب la boîte نتاعو، double في ال double في ال good. ها super beau modèle، هذا مخدوم عليه normes تاع الصح، une double fermeture. هذا اول حاجة في الديور، نفس la couleur، شكوا كاين نفس la couleur، نفس la couleur في ال Dior. Après عندكم Louis Vuitton، وصيتوني عليه plusieurs fois في ال marron، وكاين اللي وصيتو عليه الناس كل سقساتني عليه وصاو عليه، هو في l'orange. هذا ها دي في l'orange، ها موديل من اروع ما يكون، griffé partout، les cartes portable، même portable ويهزوه، ال chéquier تاعك، les cartes، كلش بلا ما نحكيو على العبد. عنده une double fermeture هنايا وهنايا في LV. قلنا كاين في l'orange، كاين في ال marron chocolat، l'orange كالعادة. شكون هادو هما les couleurs اللي عندي؟ Et voilà في ال rose، un vieux rose، موديل روعة ثاني هذا في ال nude. وجبنا لكم un autre modèle تاع جلابه، تاع عباية، تاع اي حاجة يتهز à main برك في ال Michael Kors. ها كيما le porte-documents، ها كيفاش ما عامل، تهزيه à main، معناتو كيفاش مخدوم. La fermeture في l'acier، زيد هنا الكتر تاعها، les couleurs تاوعو في ال marron، c'est couleur bizarre، super belle couleur هذه ال gris، في ال white، marron، في ال noir، وهذا في الروج كله. ها ال rose ثاني تاعو روعه. Après جبنا لكم في الديور، خدمناها déjà من قبل وعاودناها نظرا les demandes بزاف. هذا في الكوده، وماشي ال good تاع الترك اللي راهو يدور actuellement، راهو يدور بزاف ال good هذا، راهو ال good تاع Guangzhou، c'est le super good، le good box. قدام المنعكس من la griffe، مغريفها partout، même في ال tissu تاعها مغريفيها. Le zip في l'acier، ماشي البلاستيك هذاك اللي يطرطق، و l'intérieur تاعها ها هذه وحده. هكذا باش تعرفوا ديروا la différence تاع ال good بركا، وكاين good من good. هذه وشنو هي؟ هذه في الكوتشي، pochette من اروع ما يكون. تزي هكذا، هذه جاب لي ربي mixte، تهز homme et femme les deux، تهزيها بهذا. شوف الخدمة تاعها، نعرف من l'acier مخدومة بها، هذه جاية في partout la griffe، ال zip تاعها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس؟ تفضل اخويا تفضل، دز هذيك برك وادخل، دز la valise برك وادخل. كاب الدوري هذو شحال داروا؟ ماشي 150. ماشي 150. عمي couleurs تاعها. راه فيه des modèles. معليش ندخل ولا؟ انا قلت لك دز الفاليزه وادخل. انا قلت لك دز الفاليزه وادخل. معليش خويا. C'est bon خلصنا بلاله. اذا نزيد نعتو لهم جوج تاع نخليهم le temps يشوفوه. ياك مع الفاجر. ايه. قدم قدم اختي، ما تخافيش. لا لا، متهنيه. هذه لاكوست، هذه الاخرى اللي قلت لكم عليها تبع لاكوست، متهنيه. قدمنا تشوفوا la matière. madame، جيبي ال cutter وروحي جربي الحكا بالموس وجربي la matière في الخدمه، في كلش. زيد نعطيكم تاع ال cuir هذو بالوحده. هلال، هذه كيفها؟ غوتشي هذه كيفها؟ كيف كيف، لوي فيتون برك نعتلم لوي فيتون هذيك. روح حبس حتى نكملوا ما نزيدو.